السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم نور الدين من قناة كرافت بلادي. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. في هذا الفيديو أريد أن أريكم كيفية بناء سلالم البيت أو ما يسمى بالدروج من الصفر، وكذا طريقة أخذ القياسات ورسمهم قبل العمل عليه. في البداية ومن الضروري أن تقوم بقياس الأبعاد، الطول والعرض والارتفاع، ومن ثم يتم تحديد طول وعرض وعلو الدرج. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. من بعد ما قمنا برسم الدرج على الحائط تأتي مرحلة وضع الخشب وكذا الدعامات. من بعد تأتي مرحلة وضع الحديد تسليح، وهذه مرحلة مهمة جدا بحيث يجب ثقب المكان على طول الدرج التي تم تخطيطه.
للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. وفي الأخير تأتي مرحلة وضع الخشب الأدراج ثم صب الخرسانة وتسويتها على الدرج. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف.
وهذا هو الشكل النهائي ليتم الانتقال إلى المراحل الأخرى للتزيين، كل حسب إمكانياته وذوقه. للاستفسار في كل ما يخص البناء من تقنيات وآخر التحديثات وكذا تكلفة مشاريعكم، ستجدون رقم الهاتف في صندوق الوصف. لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر إعجاب والاشتراك وكذا نشر المقطع لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.